يغنن يرساليم كرات تملكتنا نسعت دالو زيناتات بيزنس حيزنا قريبنا لنا سنايم كتال أب كفلة كتما حدنت من ربح درو توافيرن زركبا ديك أنستيو أب مسرح بوتا زلون تأجم فتحك جبرلن حاتيتنا اللهم تأجم زندك أنستيو نمفتح مسرح بوتا كم زوها وندما زفر كت أوا دانت كفلة كتما حدنت جليس الله نسات اسفل أب كفلة ختما حدنت دياسبورا أب زبها الكبابي نستتأجم مع عيسان حموشتن دك نستيو درهون كربحان تتأجمتن كخنان قدم شدش تأوارح نحد حدن عسر تدرهو أب نيزرلاند بزنبراوي زروزن بشكدي حجز استجبر الانتقون بيستجبر الحجز تتأجمت مخانن قليتان هو كلون جراياتنا 10 كيلو هذا الهواتنا على هذا الهواتنا نيرة عسرت درهته فينا أنا هزن قاحي ورقة شيء تكلمني جزلين الولي تكمل عليه تكم صبوني هو نعلي تمدك إلس أرسلوا يشوتون له شيء أقاس درجة 10 كيلو بنا على جزيل اللخان هذا جنبيران سلال هنا رأى حمش دور حنينا نمزانيين هذا جنبيرانيين جن صبواتيين يد تعمي مسكين ونجين درهين أتن وجنات اتمرباح ولا قارب حان تحلو زلو خبابي منبرن نمرباح دره زي متشو مخانون تجمع كم زفت لني زارب خذ بوت عند حرتوه هاي وجد بقى أو خوينا تدلخ بعلي تدلخ لحمت لو ساعة موريا غيره صبو إسراء جاوي تمسيا سان أرشلق أحوالا يزدل لمبر إسراء جاوي 3 جاوي تجيرة ولا بقيت أركق ما تدلي إحنا بقى الدلي بقى بوتا عنا ندلي يا تودينا هم عنا نقصل اللي يلدلي تودينا نسرح يلدلي أب نيزرلاند زنبراوي زروزن بشكدي بوغنن تقمتن دك أنستيو زحش بوتاك وهبن حتى مسرح بوتاك فتح لن كما زقبا يقلطا زلون لو تبطع بتحقيسه دسيبل جن اتسافر مخانن تشجيرا مستشجرا انت خنقبر حيشنا لنا مستزراربنا هو بوتان بقر بمحبر خوينا نطيقمو بقى قفح زبل بوتا هيبومنا ابو تين دورو بلان شعوب محبر حزب بانك بيت خفيتنا 3 مرارح خفيتنا اب صبقه خيدا خيدلو حزي قفح زبل بوتا طراي زلينا نمنتاي 22 طراي سب خيخوناس كابوز بس حينزل له أنا أبتت أباقي تمسكي بنزل له. سجم إذن دك إنستيون مفتاح كفلة ختمة مسرح بوتا كم زهبا أب كفلة ختمة حد النت فرق الطبعة أنت تحباباري أيتها تمسكن كرماي حبيرهم. لو سعزينا يتسمرت حدا ما خلد له سميتها سابورت غيره إحنا كات تأتينا هنا زرزر أفت مسرح مشتي حتى كذا كنا تصدقينا أو أتينا هنا مسرح مشاولات بدور رباطها كتمة عرشالنا حيزنا لنا هزونا ما تصميون سوقات بقدريهم كدقفون يا تحيزنا لنا حدا ما خل بتحاوري المعلمات كحلفوي على حد الجزي يبرتع نصرحنا مالتي كنا بدنا أب 10 تواريخ حبي إثيوبيا شرفوت $1 أستات 128 مئتاوي وسخ كم زرعي BBC أملقيتم دحري أبز حلف عمت ور حملة استقاعد عداقة استمركوس شرفوت $1 بأستات 128 مئتاوي وسخ كم زرعين بانك نقدي إثيوبيا أبوشتي حد سمون $1 أمريكا بشوعت وسيقو ناب 130 حدن بر كم زبطح مربب حبريتا BBC تبصيبهم إثيوبيا كاب عالم لغة تكالات جنزبن بانك عالمن 10.7 بليون دولار لغاحن مركاب زتقبر سمم معنت عداقة مسرز قبر شرفوت أي بمتقبار عداقة واقع جنزب كتداقم صني حياة كبلون تبصيبهم شرفوت أي أب عداقة زتمسرتك خون مخفات جنزب تهاجر يداقمن كاوت أي زاتوا قحوت كبار كخونن كم زقبرون زقلت تبصاب أزدما أب لعل تكالات نقدي عبيت أعطي كم زفت أره عم لقيتو كم تبصاب قبر زافير قدام هاجرات إسيان أوروبان بدولار زنبرن لقاحن بتصحيت عدان ب19 مئتاوي كم زقنسة رويترز تصبصيبهم ني بوليسي بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب سيعبو ممارت شرفو صائمت كامز جمرة هاجرات إسيان أوروبان
ኣብ ውሽጢ 5 ኣዋርሕ ጥራሕ ካብ ዓሚ ተመሳሳሊ እዋን ዝነበረን ንሓደ ዶላር ብ19 ሚእታዊ ከም ዝቕነሳ ሮይተርስ ጸብጺበሎም ምጥቃም ሃገራዊ ምህርትን ዘዋቡ ሸርፍታት ከማዕብላ ከም ዝጀመራ ዝንገረለን ሃገራት ኤስያን ኣውሮፓን ኣብ ዓለም ለኸ ዕዳጋታት ዝዕድገኦም ብጽሒታት ከይተረፈ ሃገራውን ዘዋቡን ሸርፍታት ክጥቀማ ምኽኣለን ብዶላር ዝነበረን ዕዳ የንቆልቁል ምህላውን ተገሊጸሎም ፖሊሲታት ፕሬዚደንት ትራምፕ ሻቅሎት ዝፈጥር ብምዃኑ ካብ ወርሒ ጥሪ ክሳብ ጉንበት ጥራሕ ኣብ ካናዳ ስዑድ ዓረብን ብ31.29 ሚእታዊ ምውራዱ ከም ኣብነት ዝጠቐሰ ትጸብጻብ ሃገራት እስራኤልን ፖላንድ ድማ ካብኡ ዝኸፍአ ምዃኑ የብርህ ኣብዚ ዓመት ብዶላር ዝተፈጸመ ዕድጊት ምስ ዝሓለፈ ዓመት ጥራሕ እንትነጻጸር 326 ቢልዮን ዶላር ምብጽሑ ዘመላኸተ ሮይተርስ ብኻልኦት ሸርፊ ወጻኢ ዝተዓደጉ ብጽሒታት ምውሳኹ ግን ዶላር ንዓመታት ሒዝዎ ዝጸንሐ ክብሪ ዘቕንስ ምዃኑ ጸብጺቡ ከም ጸብጻብ ገብረ እግዚአብሔር ኃይሉ ተመልከትና ዜናታት ቢዝነስ ዛዚምና ኣነ ድማ ጸብጻባት ሸርፊ ወጻኢ ክትከታተሉ ዓዲመን ኣብ ኢየሩሳሌም ክመርሐኩም ሰላም